السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم جبت لكم واحد الوصفه ديال الحسوه بحبه حلاوه ولا النافع. كتجي غزاله البنات وصحيه ومفيده سورتو في رمضان، يعني كتعطي واحد القوه. زعما انا كنفضلها وكتجي خفيفه، يعني ما كدارش في المائده. بالنسبه للمكونات كنحتاجو هذه سميده ديال الشعير هكا ولا البلبوله، وكنحتاجو حبه حلاوه هو الشكل هذا، وكنحتاجو شويه ديال الملحه، وكنحتاجو كاس ديال الحليب، كاس كبير ديال الماء ديال الحليب، وخلاص واحد المعلقه ديال الزبده، ناخذ غير شويه ماشي كامله، وخلاص واحد لتر ديال الماء. ومهم دابا نخليكم معايا نوريكم الطريقه ديال هاد الحسوه ديالنا. راه تتصلح البنات حتى لمر رمضان، يعني في الفطور في العشاء، زوينه صحيه. صراحه فيها سورتو هذه ديال الشعير، فيها بزاف ديال الفوائد، كطي الطاقه. ومن دابا البنات غادي نخليو داك الماء ديالنا يغلي حتى يغلي مزيان، عاد ندوزو نديرو التيشه ديالنا طيب ومعاها شويه ديال الملحه، وعاد نوريكم الطريقه التتمه ان شاء الله ديال الفيديو. خليكم معايا. دابا البنات درت البيبيطات صغار درتهم، بغيت نحتفظ ندير شويه بزيت ونحتفظ فيهم في الفريغو، بحكم ان الانسان ما كيبقاش عنده الوقت باش يدير كلشي في نهار واحد. انا درت هاد الكميه هادي تقريبا واحد كيلو ونص ديال الطحين ما بين الفينو وما بين الدقيق الابيض. المهم دابا نوريكم الطريقه في صندوق الوصف، راني ديجا سبق ليا حطيت لكم الفيديو ديال البيبيطات في الفيديو السابق. المهم البنات دابا نخليكم الطريقه كيفاش زعما المكونات ديالو، الطريقه ديال العجينه ديالو كلكم تشاهدوها في الفيديو اللي قبل، غتلقاو الطريقه من الاول حتى للتالي. المهم دابا غادي نخليهم يخمروا البنات، يخمروا مزيان ياك، ونغطيوهم بشي نصيصات بحال هكذا يكونوا سخانين، فهمتي؟ وتقريبا نخليهم يخمروا واحد ساعتين د المكانه حتى 3 سوايع. كل ما خمروا سورتو دابا شويه هاد النهار حال بارد نخليهم يخمروا مزيان، يعطيونا الطوع في يعني في الطياب ديالهم ويتنفخوا لنا ويجيو لنا غزالين. ونوريكم الطريقه ديال التعمار ديالو. المهم دابا الفطور ديالي اليوم خفيف ظريف، شي حاجه خفيفه وصافي، قبلوا عليا. ومهم بنتي خلاص كتبغي البيتزا، درت لها واحد البيتزا كتموت على البيتزا في الفطور، درت واحد البيتزا يعني خفيفه. المهم الطريقه ديال العجينه راكم دابا نخليها لكم في صندوق الوصف. خلاص غير الفرص والمليحه والخميره الفوريه والخميره العاديه وشويه ديال الزعتر، وكنربيوها يعني تكون ما جاريش بزاف، ما تكونش قاصحه. دابا الشكل ديالها دابا انا صابيت ما صورتش صراحه نصور الفيديو، قلت لها ما نصوروا لكم. المهم دابا نوريكم حتى الطريقه، انا غادي نوريها لكم خلي لكم المكونات والطريقه في صندوق الوصف، وحتى ان شاء الله شي نهار ندير لكم فيديو خاص ديال المعجنات وكيفاش تحتفظوا بهم في المجمد. ايوا دابا البنات غادي ندوزو يعني نديرو الخبيزات ديالنا ديال البيتزا باش نديروهم في الفران. ندهنوا اللاطه ديالنا بالزيت، وحتى العجينه ديال البيتزا البنات ممكن لكم ديروهم كويرات وتحتفظوا فيهم في المجمد. يعني بالنسبه لي خدامين، بالنسبه لله يحسن العوان عنده وليدات وما كيتكافاش، يعني باش ما كيتبقاش انسان يعني حتى لاخر لحظه كيبقى يوجد كلشي. بالنسبه للعجينه ممكن لكم تحتفظوا فيها وتبداو تجبدوها من قبل ويعني وتخليوها تطلق راسها ومن بعد ديروها في الفران. بالنسبه للناس اللي تيفضلوا العجينه ديال زعما البيتزا ديال الدار، ما تيبغيوش ياخذوا العجينه ديجا واجده، هذه راه طريقه زوينه وكتجي غزاله. نوريكم بعد نديرو واحد البيتزا شويه كبابره، جاينا شي ناس ايوا كونوا عارفين باش ديروا كلشي صغير، شي حاجه كبيره يعني تختصر الوقت، هي كتجي زوينه وعطيها اللعين. خليكم معايا نوريكم الطريقه ديال كيفاش كنديروا الخبيزه.
وحتى هي كان ملي كنعجنوها البنات كنخليوها ترتاح وكندخلوها الثلاجه، كنخليوها تبرد ترتاح مزيان في الثلاجه، عاد من بعد كنجبدوها ونطيبوها، نديرو لها واحد نص طيبه في الفران، عاد كنكملو يعني الحشوه، عاد كنديرو لها من الفوق لاصوص وخلاص على حسب باش تعمروها نتوما. البيتزا غادي نعمروها بالكفته. خليكم معايا نوريكم من بعد ما شكلنا خبيزه. ايوا دابا غادي نحاولوا نعوطوا لها الجنيبات ديالها. كديروها على انا درت نديرها على زعما على الحجم ديال الطبسيل، فهمتي؟ كتجي مقاده. بلاش نمدلك؟ لا بلاش المدلك، غير باليد. كاينين طرق، عده طرق، والانسان كيختار الطريقه اللي تناسبو ليه، كتجي سهله، ماشي ضروري المدلك، نديروها غير بيديكم. كلشي على ليديدات. ايوا اللي يخطي الحداقه وصافي، اللي يخطي بنادم حادق ومتيول. خليكم معايا دابا غادي ندوزو يعني نديروها بالمتكه اولا بالفورشيط بحال هكذا. نشكو العجينه ديالنا مزيان بالفورشيط. ايوا من بعد البنات غادي نسخنوا الفران ديالنا، راه ديجا راه سخون سمحوا لي، وغادي ندخلوها الفران طيب لينا طيبه من التحت ومن الفوق. ايوا خليكم معايا نوريكم التتمه. دابا هنا غادي ندخلها للفران كيف كتشوفوا معايا، ونخليوها طيب البنات ومن طيب نرجع معكم. البنات من بعد ما غلا لينا الماء غادي ندوزو نديرو ديك السميده ديال الشعير ديالنا. ديروها تنحركوها من تضيفوا السميده، حركوها باش ما تكورش. خليوها البنات الماء يغلي مزيان تقريبا واحد 7-6 دقائق هكا، ونديرو حبه حلاوه ديالنا واحد المعلقه بعد ما نقيناها بطبيعه الحال، نقيناها وغسلناه وشفناه كنشللو صراحه. ايوا دابا غادي نضيفو واحد الزبيده، معلقه ديال الزبده، نحركو. كتجي زوينه البنات هذه على طيبه الملحه، واخا بالحليب هي على طيبه الملحه كتجي غزاله وبنينه. كيمكن لكم تخليو بالزبده حتى الاخر، يعني حتى كطيب لكم السميده ديروا الزبده والحليب، يمكن لكم ديروها في الاول، يعني راه فحال لكم الاختيار. باش نيت ما تجمعش. بنت كنديروها في الاول على حسب هاد السميده ديال الشعير باش ما كتكورنيش ما كتجمعش، يعني ديك الزبده كتخليها تطلق راسها. داكشي علاش كنضيفوها في الاول، ماشي بحال حكم السميده ديال الكسكسو ولا السميده ديال الحرشه هذيك، واخا نديروها حتى للاخر عاد كنديروها طيب الحلاوه، يعني ماشي بحال يعني كاين اختلاف. تبقى هاد المغرفه باش ما تفايتش. تخليو المغرفه هكذا في الوسط باش ما تفتش ليكم، هذه الحكم باش واخا تمشيو تقداو شي حاجه اخرى كديروا مغرفه ديالكم بحال هكذا، وكتمشيو تكملوا شغالكم على ما طيب ليكم. ساعه حركوها، ساعه ديروا يديكم فيها. ايوا من بعد غادي نضيفوا الحليب ديالنا متى طيب ان شاء الله لينا هاد السميده، غنضيفوا ديك الكويز ديال الحليب. ايوا خليكم معايا البنات نوريكم التتمه ديال الفيديو ديالي، الفطور ديالي. تنتمنى تقبلوا عليا فطور عادي. ايوا البنات الله يخطيكم عليا وصافي، وما تنساونيش بجيم وبارطاجي وتخليوا لي شي تعليق زوين وتكثروا من لي جيم، راني محتاجه الدعم ديالكم والله. وشكرا على التعليقات ديالكم الزوينه، الله يحفظكم الله يسهل عليكم، والله يتقبل الصيام ان شاء الله ويجعلوا في ميزان حسناتنا ان شاء الله. بنات هذا البلبوله ولا الشيشه ديالنا
السميده ديال الشعير شويه بدات تقصاح، راه خصكم ضروري تزيدوا لها شويه ديال الماء، مره تزيدوا لها واحد شويه، حيت راه هي كتبغي الطياب، كتاخذ شويه الوقت ديال الطياب، ما كطيبش دغيا، ماشي بحال ديال السميده ديال الدقيق ولا ديال الحرشه، هذيك دغيا تطيب، مي هذه كتبغي شويه ديال الوقت. مي سورتو انا دايرها على مر داك الفم صغيور، يعني نار مهيله بحال هكذا. نحركوها مزيان ايوا ونخليوها، نخليو هاد المغرفه هكا بلا ما تشدوا عليها، خليوها هكا لان الا شدينا عليها غادي تفيض. راه دابا شويه وهي طابت، خليكم معايا نوريكم التتمه ان شاء الله. البنات راه ديني سبق ليا وحمرت البصله والفلفله، الفلافل ديالنا الحمراء والصفراء والخضراء كيف العاده، انا كنموت عليهم، ديما عندي موجودين في الدار، كيعجبوني كيلذذوا صراحه. ودابا الكفيته درنا واحد شويه ديال الكفته باش نعمروا البيتزا ديالنا، نضيفوا لها واحد شويه ديال الزيت نخليوها طيب، نشحروها مزيان باش نعمروا الحشوه ديالنا. بيتزا عاديه، المهم كنحاولين نصور لكم اليوميات ديالي ديال الفطور، نشارك معاكم، ماشي كنحاول نفشر عليكم شي حاجه، كنحاول نوريكم. يعني كاين اللي كيحير دابا كيقول شنو ندير اليوم، شنو ندير، ما هكا كيتفرج في فيديو كيتفكر كيتشهى اصلا، يعني كان بحال كيتشجع انه ينوض يعني يوجد شهيوات وحاجه. يمكن لكم اللي متوفر عندكم ديروه، حتى بيتزا بالطون الا عندكم الطون ديروه، اللي بغيتو. يعني انا بحكم الطون شويه تيدير ليا الحساسيه، يعني تندير غير الكفته هي اللي كتوالمني صراحه. يمكن لكم ديروا هذيك ديال مارغريتا يعني بالفرomage، بلا صوص والفرomage كتجي زوينه حتى هي. نشحروا هذا البيتزا ديالنا، خلاص الحسوه ديالنا راه باقا كطيب على نار مهيله. البنات دابا نخليوها تطيب شي شويه، نتوما كتهداو نتوما كديروا لها بحال هكا باش تتفرزت. ودابا البنات من بعد ما طابت لينا الحسوه ديالنا، شوفوا الشكل ديالها حتى كتنفخ مزيان، كتولي يعني كديروها غير بيديكم كتلقاوها رجعات فتيه. دابا غادي نضيفوا داك الكاس ديال الحليب، نضيفوه كامل ايوا نخليوها تغلي وتعاود باش يطيب لينا داك الحليب وينسجموا داك المكونات كامله ان شاء الله بحال هذا الشكل هذا. وغادي نخلي الدجاج المقيله ديالي باش نطيب البطبوط تسخن، باش ندوز نطيب ديك البطيبيطات ديالنا نطيبوهم، حيت شويه غادي نستعملوهم اليوم ونص الاخر الكبير كل غادي نحشوهم في الكونجيلاتور باش نخليوهم نستعملوهم غدا وبعدا ان شاء الله. المهم بنات من بعد ما حركنا الطاوه ديالنا غادي نخليوها طيب تقريبا واحد 5-6 دقائق بحال هكا، لما طيب لينا مزيان داك الحليبه وتنسجموا داك العناصر المكونات كامله وتلبى لينا مزيان، خاصها تجي شويه ملبيه. ايوا انا غادي نوريكم الشكل النهائي ديال الحسوه ديالنا. ودابا خليكم معايا غادي نوريكم يعني البيتزا. دابا حنا دايرين يدهنا ويدهنا، نوريكم العماره ديال البيتزا ان شاء الله. انا راه زدت لها واحد المكون اخر هو التالي، كفيف ديال الزعتر بالنسبه اللي عنده المائده كضرو ولا هذا، وكتجي عرفتي واحد النكهه بالزعتر كتجي هائله، عرفتي مع داك حبه حلاوه والزعتر، واو كتجي فنه فنه فنه، وهي راه مفيده وصحيه بزاف بزاف. من بعد ما طابت لينا العجينه ديالنا ديال البيتزا نص طيبه، شوفوا الشكل ديالها تكون شاده راسها شويه من التحت بحال هكذا. دابا غادي ندوزو نعمروها، نديرو لاصوص انا صراحه درت غير صوليس كتجيني بنينه. غادي نطليو لاباط ديالنا كامله هاد لاصوص،
سوليس كتصلح صراحه حتى لي بات كتجي بنينه. انا دابا تسالات ليا ديك لاصوص اللي درت ديما كتعرفوا رمضان مع الحريره مع هذا كتقاضى، استعملت اغلبيه الحريره وخديت غير هاد السوليس انا ما نوجدها، راني كنجمعها باش نصاوب لاصوص ديال مطيشه ان شاء الله، مطيشه ديال الحك. المهم دابا البنات دابا غادي نحاولوا يعني ندهنوها مزيان بلاصوص كيجيني باش الحريفات حتى هما. ايوا دابا يا البنات غادي نكملوا نضيفوا شويه ديال الفرomاج. انا كندير شويه من الفوق من فاش كندير لاصوص كندير شويه باش كتعطي داك التعليكه كتجي بنينه. الفرomاج حقا راه هذاك الموتزاريلا والفرomاج الاحمر مخلطين جوج، خلطتهم وخلاص. الكفيته ديالنا اللي طيبنا راه وريتكم الطيب ديالها وبصيله وفليفله. نستعمل يدي ماشي مشكل. نديرو دابا فليفله الوينات كيكونوا زوينين. بنت خالتي راه كتسلم عليكم، راه كتحشم تهضر معاكم، راه هي اللي معاوناني مسكينه الله يجزيها بخير. راه كتحشم كتقولي غا هضري نتيا. ايوا دابا تنديرو بصيله حسن ها ما كيبغيش البصله بزاف. ديروها شويه ديال البصله. المهم كيبغي بصله بزاف راه يزيد يعني. انا حتى هي وحده موين قطعتها وشحرتها. ودابا غادي نضيفو الكفته كتشوفوا معايا. غادي نزيدو نضيفو داك الجبن ديالنا الفرماج الاحمر والموتزاريلا من الفوق. خلاص غادي من بعد اخر حاجه هو كفيف ديال الزعتر. الزعتر بلدي البنات. هي نحاولوا نديرو في الجناب تكور. دابا سورتو داك الموتزاريلا كتكور ماشي بحال الفرماج كتحكيه كيبقى شاد راس. نديرو هكا في الجنيبات باش كل بليصه نعطيوها حقها. المهم ديال البنات غير بيتزا ماروكان يعني بيتزا عاديه ولكن راه كتجي بنينه فنه كتجي غزاله صراحه. راه اي حاجه للدار كتجي زوينه احسن من الزنقه 100,000 درجه. كتشبع ومغذيه وعارفين اش دايرين فيها. ودابا من بعد ما سالينا البيتزا ديالنا غادي ندخلوها الفران ان شاء الله. نديرو لها بعدا الكفيف ديال الزعتر من الفوق. انا كنموت على الزعتر الصراحه كيعجبني في البيتزا كيبنن كيعطي واحد اللذه سورتو ملي كتعجني بها على باط وكديريها حتى في الحشوه كتجي غزاله. ودابا البنات غندخل البيتزا ديالنا الفران تشوفوا معايا. يعني غادي نطيبوها دابا من التحت وحتى طيب لينا طيب لينا شويه. غادي نشعلوا ليها الفوقاني غير بالمهل باش يتعلك لينا داك الفرomاج شويه وتجي مقرمشه غزاله. خليكم معايا نوريكم التتمه ديال الفيديو ان شاء الله. من بعد ما خمر لينا البطبوط ديالنا شوف الشكل ديالو، من بعد ما تنفخ لينا شويه هانتوما شوفوا القوام ديالو كيف كيجي. دابا غادي ندوزو نطيبوه في المقيله ديالنا. يكون النار تكون نار في الاول خصها تكون مجهده شي شويه باش كيتنفخوا. هانتوما كيبدا يدير داك البويقات شفتوا كيبدا يدير ديك البويقات صافي نخليهم حتى كيتنفخوا عاد كنقلبوهم. نوريكم الطريقه ديال الطياب ديالهم مفصل. هانتوما شوفوها معايا. هادو راه بدات كتبدا الحنه في الاول بدات كتنفخ
شويه نفخ مزيان وعاد نقلبوها ان شاء الله. شوفوا البنات كيف كتنفخ تبارك الله، عشان كيكون خامر مزيان دغيا كيتنفخ. والعافيه ما تكونش مهيله البنات، ما تنقصوا من العافيه حتى كيتنفخوا وتقلبوهم، وداك الساعات كتنقصوا من العافيه باش ما يتحرقوش ليكم. هذا هو السر النجاح البطبوط باش كيجي منفوخ. دابا البنات غادي ندوزو نديرو البيضات ديالنا تسلقوا باش نعمروا البطيبيطات. ايوا خليكم معايا البنات ونوريكم التتمه ان شاء الله. بعد ما تنفخوا حنا قلبناهم، شوفوا الشكل ديالهم بحال هذا الشكل هكا. مازال ان شاء الله غادي يزيدوا يتنفخوا. تبقاو ديروا لهم بحال هكا بيديكم، تبداو تحركوهم باش يطيبوا لنا من الجنيبات. ملي كيطبخوا في الاول صافي. الحكمه هي ديال انهم يطلعوا لكم صافي، الا طلعوا لكم ما كيوليوش يهبطوا، كيبقاو بنفس صافي، يعني كيتحلوا، يعني كيوليو زوينين. ايوا خليكم معايا البنات نوريكم التتمه ان شاء الله ديال لا فيديو ديالنا باش ما نطولش عليكم. البنات اللي دابا غادي ندوزو نعمروا البطيبطات ديالنا بعد ما طابوا. هذا هو الشكل ديالهم. بالنسبه للحشوه كنحتاجوا شويه ديال الجبن بلدي وشويه ديال الفرماج محكوك والكاشير محكوك ومايس ولا الذره اللي مقلبه، والبيض خلاص طلقناه قطعناه على جوج، وخلاص عاد ناخذو نديرو شويه ديال الخس وخيزو محكوك وخلاص شويه ديال المايونيز باش ندهنوا لاصوص ديالنا وباش نديروها من الفوق. دابا غادي ندوزو نحلو البطيبيطات ديالنا. لكم واحد الطريقه ديال التعمر ديالها، حلوها غير شويه، نديرو واحد المعلقه صغيره ديال المايونيز ندهنوا بها. من بعد غادي ندوزو نديرو الخس ونعمرو نديرو هذا شويه ديال خيزو ونديرو شويه ديال الجبن فوق خيزو. من بعد نديرو البيضات ديالنا. ايوا نديرو كاشير مايس اللي بغيتو، اللي المهم بالنسبه لطريقه التعمر اللي باش ما بديتو هو هذاك، انا كنفضل هاد الطريقه هذه منظمه كتجي زوينه. ونديرو شويه ديال الفرماج، نزيدو شويه ديال الحبيبات ديال لا مايس من الفوق، ونديرو واحد المعلقه ديال لا مايونيز من الفوق كوم ان صوص بحال هكذا. كيجيو بحال شكل ساندويتش. انا كتعجبني هذا البطبوط صراحه، تيجي صحي وفهمتي فيه مكونات طبيعيه، تيجي خفيف ما تيضرش. وحتى الطريقه ديال العجينه البنات راه درنا لها شويه د المايس مختلفه شويه، ودرنا لها واحد المعلقه د الخل باش عجناها. المهم دابا نخليكم الطريقه في صندوق الوصف ان شاء الله. المهم بنفس الطريقه نكملوا التتمه ديال التعمر ديال الخمرات ديالنا. ندهنوا هذا الطبيطه ونديروا الخس ونكملوا التتمه ديال الحشوه كيف كتشوفوا معايا. نعمرو الكاشير فرماج. عرفتيني البناتي في اخباركم انا هي تنفطر صافي ما تنقدرش نتعشى، والله ما تنتعشى نيشان للسحور. صافي السحور تناخذ شي تحليه ولا فلون ولا رايب ولا
لي زعما متوفر عندكم كديروا صافي. مع هذا كنشرب اتاي، كاس اتاي مور ما كنصليو العشاء والتراويح. كنصليهم صراحه في الدار، مع كيف كتعرفوا دابا شادين علينا الجوامع وهذا. صافي تنشرب داك كويس اتاي وشي معلقه ولا جوج معالق تسلو صافي صافي ما كنقدرش نزيد حتى العشاء والو، كيبقاو يرغبوني وما تنقدرش صافي حتى السحور. مي صافي لأن كيكون ديجا يعني فطور هكايا بالمخمرات بيتزا والحسوة والعصير صافي الله يجعل شي بركة. المعدة ما كيبقى لا فين تزيد، سورتو دابا شادين علينا وما كيخليوناش نخرجوا يعني ندورو ولا باش نتحركوا نهضموا غير هادشي اللي كناكلو، ما كنقدروش ناكلو بزاف. ايوا البنات غادي نكملوا التتمه ديال الفيديو ديالنا بتعمر البسبوطات بنفس الطريقه. وما تنساونيش البنات بجيم جيم جيم، وباش يطلع الفيديو زعما للناس باش تعمل فائده. وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يبقاو يطلع لكم فيديوهات ديالي. دابا الفوق عندنا كاينين الفيديوهات، وباش ما تبقاوش تلفوا تلقاو مع قناه سلمى تلقاو الحل، وتلقاو زعما شنو توجدوا. وديما غنجيب لكم ان شاء الله كل ما هو جديد واللي خدتكم عليا، وخليكم نوريكم معايا يعني التتمه ديال الفيديو من بعد ما نصوب العصير ديالي وجبت الطبيله ديالي ونوريكم يعني الطبيله ديالي ديال اليوم نشاركها معكم. وما تمشيو فين نخليكم معايا البنات. هذه هي الطبيله ديالي ديال الفطور شاركتها معكم. هادو هما البطيبطات اللي وجات، وخلاص هادو ديال الحنشه ديال البارح، ودي بيتزا ديال اليوم وقال لي منهم سخنتهم. خلاص هذه الحسيوه ديالنا نوريكم الشكل النهائي ديالها. ما شهيتكم فيها غزاله وخفيفه. عاوتاني نبدلو شويه على الحريره، ماشي نبقاو ديما الحريره. مازال ان شاء الله نشارك معكم صوبات طريقه واحده اخرى، صوبات بالخضار، صوبه بالشعريه الصينيه، يعني بالحوت. المهم عندي بزاف من نوجد لكم ان شاء الله، وبصحتكم وراحتكم، والله يتقبل الصيام ان شاء الله. والى فيديو مقبل تهلاو ليا فراسكم، والسلام عليكم.